موزاييك FM بودكاست. دخل خرجة خرجة دخل، دخل خرجة خرجة دخل. شروق الصفحة الثالثة وصفحة 18، اغتصاب امرأة على أيدي 3 شبان منهم عون أمن في سوسة. يا والله أحوال، اغتصاب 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 كل يوم. هذا ايش فما تقريبا في الأخبار، واحد ولا ندبر من الحكاية. اغتصاب امرأة حامل لطف، اغتصاب طفلة صغيرة عمرها 3 أعوام لطف، اغتصاب امرأة ما تكلمش وما تسمعش لطف. شبيكم يا جماعة، لاباس؟ ما باش سامعين النهارين شنو فما دواء حرابش زرق دوروا فيهم شنو الحكاية النهارين هذوما، خاطر مش normal الحكاية هذه. المرأة ولات معناتها تغتصب عادي في البلاد، ولا شبيكم يا اخي، هبلتوا ولا باش سمعتوا؟ المرأة مغتصبة، تي بلاد مغتصبة، ثورة اغتصبوها زادة كيف كيف. تشبيكم شو سمعتوا النهارين هذوما، خاطر مش عادية الحكاية. بلا عندي message اليوم صباح سي المنصف، تعمل زي المرة الجاية عف علينا من العفو بجاه ربي، خاطر كل ما تعمل عفو apparemment بعض البلاد تدخل بعضها. déjà سكوفيلد قال لكم الحلقة الجاية من Prison Break saison جاية باش يمثلها في المرناقيه، تعرفوا عليها لا خريطة لا tatouage لا شيء، معمل على العفو نتاع سي المنصف باش يسيبوا. اللي بالورقة اللي بالورقة. سيد حسين العباسي قال البارح لن نركع على القوى المضادة للثورة. سي حسين شكون القوى المضادة للثورة؟ بجاه ربي جاوبني على هذيك، هو خاطر تو ما فهمتهم انا شكون. كل واحد يطلع لنا يقول القوى المضادة للثورة، جماعة الاخرين من غادي القوى المضادة للثورة، جماعة الاتحاد القوى المضادة للثورة، مازال المعارضة القوى المضادة للثورة، مازال الحكومة القوى المضادة للثورة. تي بجاه ربي شكونهم؟ قولوا لنا عليهم وما خلي واحد يبدا عارفهم. en tout cas قال السيد حسين العباسي لن نركع على القوى المضادة للثورة. ام par contre كي تواتي الفرصة باش نركعوا البلاد بالاضرابات ينجم يعملها هي. اللي بالورقة اللي بالورقة. باش نكمل بملاحظة اليوم الصباح، مش بخبر معناتها ملاحظة اليوم، bon هذا مش موجودة في حتى بلاصة، ما بالله ملاحظة. تو بالله ال vignette وخلصناهم، و l'assurance وكحيناه، والخطايا تخطيناه، شنو نزيدكم اخر؟ ما عرفش انا، الخروبه دفعناه. تي ما ماش عاملين مزية، نعرفوا احنا هذا واجب نتاعنا en tant que مواطنين، ماناش عاملين مزية، عادي انا نخلصوا الواجب نتاع كل مواطن انه يخلص به. تو عبيتوا الكاسه بالمليارات، ça va c'est bon، جوكم باهي، تعملوش علينا انتم مزية تصلحونا الكياسات. تو بالله كان عاملين علينا مزية، نعرف مش مزية، راهو منكم واجب زاد كيف كيف، كيف احنا واجب علينا نخلصوا، انتم واجب عليكم زاد تصلحونا الكياسات. بالله ما يصيرش احسبوها مزية، نعرف انتم قلبكم كبير، بالله صلحونا الكياسات. راه واحد ولا تقول راكب في كرهبته، تقول راكب في بطو الصباح وهو جاي عادي، معناتها تبدا الكهرباء تمشي على اليمين وعلى اليسار عادي وحدها، apparemment باش يغتصبوها. دخل خرجة خرجة دخل دخل، ههريك النهارده دخل. صبح وليل، ليل وصبح. موزاييك FM احلى صباح. موزاييك FM بودكاست.